أب زوادو تجري وحس سلام زتان مرقات عبارات حيلتات زتا بوليسن ملشان بأبان نزحقفة وهد كوميتي تتعيشو تجوراو من قصاص مجمارو زفلت كوينو أفزاز مسرحتون مجمجامن كتزلت أنفتات من الأرندما مدرخ جمجامن سلطانان أكايد اللوم نت مدرخ زمرحة أعزاز جنباردو تجرى لا يوحنس ولد جورجس مديد أب تجري تفتير زلو سقات زتان زي من رجعن بزلعنة مفتاح وهد كوميتي عبارات حيلتات زتا تتعيشو سرحتو بعلي كم زجمرة بمحبار اتمدرخ دما أكل اتببر كتجري زكاير زلهم سرحتي نمجمجامن كتزلت أنفتات من الأرن مخانو أفليتهم بستودبن سرع محدراوي سرعات غيركا عفت محبر سوزلو شجرات كفتحوا زقبهم نجارات بمفتاح كلهم سرحتنا ونور بمبلاس مالتي نايل مع سرحتي هون قال سرحتنا ونور بمبلاس توم نصلتها مغنيات خونو كفتات كلهم ملكنا تحزلو خنتات كفت أرخر اللو مالتي وانا محدار زوادو تجري زناو جبر مدهن بقديم حزبنا زوه جوزة أمام سلامنت تنزل رجاجز أب نجبرو وحل من قصاصيز مسرات كبل هجليتهم أبت مدرخ أب مداه اللوخنتات سرحتي زتان كتزلتي أنفتات سرحن زت أمد سنداو صحف بوانا محداري زوادو تجري تجري لي زناو جبر مدهن ميت قريبهم بعنق أتز تزتي اللقينو تساتف تدما بملك حتون رئيتون حسواتهم جليتهم يوم ناي بخنت لملختون كريك خل نوروي بغنت حزيب تندنا وعرو ان عتي ازمرا لا مرعى لا تسكار لا كريستنا لا سفلا لي نغرات كياتيا تطمركم شيون وان بعل وانا خوين كريوس للقبا انت حتى قال دهسسنا ينا زوا كنو دحنو نخيل او بوليس خوينوس تلوق يقبل ولا وش كحز او لزيوم فتشخا بتاع مفتحي قدليلو بتاع صقامي لله مالتي كاوم سراويتنا تزاميلنا اينا نخدن احنا افتوانا تمديو لله سراويت كباب سلسو حغيرلو بتاع متنكرا ديسبلين تهانصه بوقع سراويت كحجز كدقف لقبو سراويت لنا انا كموردا سلوا مالت الساري قميتو غندما بعد حوي كتحزو خلا دمو سلكنا تدوله فتحوا يبال بمسرت ግን አምናይ አተሐዛናውን ሕዝንሽተን ክሪያ ከለሁ በድንቃን ዳራን ከባብ ጽቡቅ ምትሐዝ ክልክ ሰዓዛታ አመንጎ ሱሪያና ጓራዝ ባህልናትና ከባቢታት ክፍቲ ቅድም ሕዝውን ባይዛአቶና በ2015 ክፍቲ ንሱ ኣብ ክልልና ዘሎ ናይ ጸጥታ ከባቢ ህዝቢ ወሕሳብ ምግባር ንሕና በዓልና ውሽጥና ንገብሮ ዘለና ምድላው ንሽተይ ቀሊል ዝበለ እዩ ዝብል እምነት ኣለና ምክንያቱም ዝክልል ምፍራስ ብዙ ኃይል ዝሳተፈሉ እዩ በሃይማኖት ዝለዓል ለዩ በትምህርት ምክንያት ዝለዓል ነገር ለዩ በሽፍትነት ዝለዓል ነገር ለዩ በብዙሕ መንገዲ ዝለዓል ኩነታት እዩ ዘሎ ኣብ ክልል ነዚ ብምርዳ ነዚ ዝምጥን ቃልስን ምግባር زاغبر ناي ጸጥታ ምንቅስቃስ ግን ድሉነት በትዝድለ መንገድ አይሆነ ዝብል እምነት ኣለኒ እቶም በተሳተፍቲ ዝተገለጹ ሓሳባትን ርእይቶታትን ወድዓዊ ሓቅ ዘለዎም ሓሳባት ምዃኑ ዝሓበረ ተገረለ ዮሐንስ ወልደ ጆርግስ መዲድ ኩነታት ጸጥታና ናው ንቡር ንምምላስ ድማ ነቲ ኩነታት ዝተገንዘበ ኣወፋፍራን ኣተኣላልያን ክንክተል ይግባእ ኸብል እዩ ገሊጹ ዘሎም ኩለን ዘዋታት ትግራይ ዝነበረ ሽግር እዩ ስለዚ ኣብቲ ግዜ ዝተፈጠሩ ዝተፈራረሱ ጸጥታዊ ስራሕቲ نستقناجو ناي تسرحتي بزغبا نخيفصمو مغنيات كويني سلازي تن ابزاغزي زي اخن سرحن زغبرنا عبيت سرحت خاطه حنتين وانان ترغاغ صلتا هونتات مفتاري افتي زواي يكون افتخلل مالتي سلازي خم كلل بعبيو اب تقلل حزبنا تسفا مقراصن اب تقلل سغاتن زتوي أبدزناي ጸጥታዊ ሽግራት ዝምልከት እቶም ጸጥታዊ ሽግራት በከመይ መልክዕ ይግለጹ ብዝተፈላለየ መንገዲ ኣብ ትግራይ ይኹን ኣብቲ ዞባ ዝተረጋገፀ ጸጥታዊ ኩነታት ከይህሉ ዝገብር ኩነታት እናተፈጠረ መጽእ ከም ክልል ሓደ ዓብይ እቅድ ተታሒዝ ዘሎ እቲ ናይ ጥምር ኮሚቴ ስራሕቲ ምጥንኻሪ